اليوم استغلينا خو جوبا هارون يخدم معنا ال son. والله غير جابه لنا. واش راح تضربوا؟ وسكن له الامان، وعلى بالك راح نضربوه راح يزعف بزاف. وش رايك عمر؟ خلاص تبعوا معنا مشاهدينا الكرام، راح تشوفوا فون نتايا. انا جواتكي غير عيط sécurité parce que دوك نضرب عباد كيما انت بالك ما نحملهمش. انا قبالي vrai قبالي عباك بها هادي طيح مع واحد nerveux يدخل فيك direct قاعد بيك تكوت منا لا لا فلوس. بداية بدون إطالة حبينا نعرفوا في عجالة شكون هو وليد هارون. وليد انت صغيور par rapport les joueurs اللي يلعبوا بزاف في الاخر، في كاين بزاف des joueurs كبار عليك par rapport انت صغيور عليهم. لو كان تقولنا كيفاش كان الاتصال معهم، كيفاش لقيت روحك معاهم؟ الحمد لله دوك في غالي معسكر دوك شغل وليت نحس روحي كبير دوك، ماشي كيما هما كي تقول تقدر تقول l'expérience اللي عطاوهم لي هما دوك راني نجيري. صح في l'âge مازالك صغير. قتلتني بادي تاع صغير صغير حبايبي. لا لا ما صغير نقول لك كبير. لا مانيش نقول لك بيني ولا بصح ماشي تاع صغير. لا لا شحال في عمرك؟ عندي 23 23 الناس سايب ولادها. مازالك صغير. بصح انت مهبول بالك سؤال لا بصح انت مهبول شوية بالك. لا خو. انت شكون جابك لهنا؟ الدبلوم تاعي. واش من الدبلوم اللي عندك تقعد بيا؟ لا لا شوف ما كيفاش تستهزاش. بصح اسمح لي ما اسمح لي. تستهزاش بواش عندي انا. والله غير شوف parce que ما علبكش مع منك تهضر. معليش خويا والله غير Faites attention. الله يبارك خويا باش Faites انا attention. Faites ندخلك attention. باش ندخلك في خدمتك خويا ما ندخلك. إيه. كيما انا ما دخل كيما انت يا انا نقدر نقول لك انت يا فاشل. اسمح لي كلامك هو الكبير. انت فاشل. معليش انا فاشل. ايه فاشل. تعرف ديما تعرفنيش كيفاش تقول لي لا لا فاشل. دوك انت ما على بالك انا bouffon انت ماشي bouffon هارون برك او تما عندك هارون برك. اسماوات كيف كيف بس اصبر يا خو دوك اسمع لي ومن بعد حكم يا خو ماشي انت حكم يا خو ومن بعد كي تسمع لي هارون حكم. bouffon قريب بصح انت مازالك صغير. معليش يا خو انا صغير. صغيور انت. دوك انت قلت فاشل ودوك قلت خليني نهضر شوية. هيا روح تفضل تفضل. ما ندخلش في خدمتك parce que انت un journaliste وانا joueur professionnel. لا لا لا. والله غير joueur amateur. professionnel. لا لا amateur. كيفاش amateur؟ مازالك amateur. أنا مازال. amateur؟ ايه مازالك amateur. والله راك غلط فيه. هو دوك انت حبيت نضربو لا انا اللي جايك لهنا gentiment انت شغل راك تبيكي فيا ومنا. ضربتش معاك يا استاذ انا. لا دوك انا جيتكم joueur professionnel جيتك شغل جواتكي ولا دوك ولا حبيت تقلبوها جيدو نقلبوها جيدو يا خو. إيه. دوك هو يبيكي فيا دوك هو اللي يبيكي يا خو. هم l'USMA تاني ما حاوزوكش. خو انت ما فهمتش même pas كيفاش راح تمشي est-ce que راك تروح ديك l'USMA هضر gentiment يا خو طيح مع واحد. معليش معليش. طيح مع واحد nerveux يدخل فيك direct قسما بالله كان طيح مع واحد nerveux انا جيتك عاقل gentil منا هذا وين قلنا بسم الله منا لو كان جيت مع واحد اخر يدخل. معليش يا سيدي ايه مبربرك. مازالك جبتني في ايه خويا واش حبيت خو؟ خا اسمح لي خويا ça va لاباس راك مليح الله يحفظك خويا. اسمح لي دوك في الخدمة ما كاش بارك بها. غير الشيت انت ملي تنوض وانت تشيت. اش بيه هذا يا خو؟ يا خو لا هذا وين كنت معايا بها. والله غير شوف انا نقادركم ونقادر la chaîne هادي ونحبها la chaîne هادي ماشي قال بصح كاين دوك انت يا خو حبيت نضربوا ولا حبيت راك تدخل راك تهضر في واحد الهضرة كبيرة عليك يا خو والله العظيم. تورنيو فيم رسالة انتوما كنت خيخه تجي تبدل لي la pastille. ها يا خويا شوف حبيت ضارب كاع معانا. اسمع معليش معليش اختم ما تريح. والله غير بزاف يا خو والله غير نحشم منكم لو كان même اللعيبة اللي يخدموا فيها نعرفهم شغل ماشي عيب عباك عيب يجيك ضيف تقول له هذا معليش اختم تقدر تختم. يا خو ما تزيدش تعاود هذه تاع المعارف والله هاك غلط بزاف وما تزيدش هذه تاع المعارف parce que هذه تاع المعارف بالك تديك لبعيد. قيل أن مباراة اتحاد العاصمة ضد مولودية الجزائر تبعني مليحة أخبروك أنك سوف تكون أساسيا. قبل الماتش جاو قالوا لك يا ودي أنت راح تكون parmi la liste تاعنا راك فاهمني واش معناتها la liste. Voilà من الخوف 5 دقائق تروح للطواليت. انت تخلط فيه يا اخو coupé دقيقة يا اخو هذه نروح منا كل دقيقة نروح للطواليت. قلت لي professionnel انت جبت لك حكاية انت واخا ما تحبش الصح. لا لا انا خليني نهضر يا اخو كيفاش؟ انت واقع عايش بربير عايشوني قلشوني انا باك تشوف راني حطه من انا ما vraiment ما نفهمش يا اخو. ال joueur واحد اخر يضربك direct ما باش ما يفهم ما يتفاهمش direct. صباحك تهضر على الضرب على بالك كيك بوكسينغ دير واخا انت. انا جواتكي كنت ندير جيدو قبل ما ندخل لوخ. كيفاش قبلوك بالون؟ ايه هكذا يا اخو، معرفه. انت تقول من صباحك تقول معرفه، انا دخلت معرفة يا اخو، معرفه. نلعب في JSK ولعب في USMA ولعب. نقول لك est-ce que gardien ثاني، دير يديك هكذا. باش تشوف السقله. عكس gardien. هكذا، معليش يا اخو، دوك انا مانيش gardien وانت journaliste بيناتنا. حبيت نفهم انا، انت journaliste تاع poupée. منين جابوك انت؟ والله غير راني حاب نعرف منين اللي جاب لك الدبلوم هذا. نروح بالك ما باش نضرب معاه، ما نضربش معاه. عباك كيفاش رحت من l'USMA ولا ما بالك؟ انا la dernière minute رحت من l'USMA. انا ال contrat تاعي تخلص في جوان هذا العام، تخلص normalement 2018. normalement كيفاش حاوزون؟ دوك انا يا اخو، انا دوك انا نهضر لك هكذا، انت عباك والله انا ولا هكذا، والله غير نروح يا اخو، parce que على بالي كان نكمل معاه نضارب يا اخو، والله غير نضارب معاه. ايه دوك حنا احترمنا la chaîne، احترمنا هادو، دوك انت نضارب معاك. والله غير باين باللي niveau bas انت، niveau d'ardoise انت، قسما بالله. شوف انت ما على باليش نحطك في، ما باليش انت normalement انت راك في ال parc zoologique، انت في بن عكنون، انت تربي في هذه هي خدمتك يا اخو. تقول انت journaliste، انت تقعدت بينها يا اخو، حوزوكم l'USMA، ما على بالكش même pas. اقعد اقعد، اسمح لي اسمح لي، كلمه، خليني نقول كلمة ك journaliste. خليني grand journaliste. لا معليش. لو كان مليحة ريا. والله غير la chaîne هذه والله ما تستاهل تخدم فيها، وقسما بالله نعرف les journalistes صحابك، والله ما هو باين هذا على حسب وتشوف. posez له question مليحه. انا نحبس لك la carrière ديالي. صاي. الا عندك واديك. الله يحفظك، على وجوهكم، قسما بالله على وجوهكم يا اخو، ما نريحش ما هذا. تتلاقاو برا خويا بالحلوه والمرة، normal خويا. اسمح لي، نتلاقى بك برا. معليش انت لا نهضرش كاع معاك، انا نتلاقى بك برا. يا ودي انت نتلاقى بك برا، كيفاش نضربك؟ قسما بالله عباد كيما انت باك ما نحملهمش، والله العظيم. تحملهم؟ والله ما نحملهم على الهضرة هذه، قسما بالله نضربك عبك. خلينا نموت عليك انا تعرف. الله غير استغفر الله يا ربي، اسمح لي يا رب. ديروا له معطوب باش يريح. معطوب راجل يا اخو، انت تهضر على معطوب، عباك كان مازال معطوب انت ما تبانش، انت والله غير من الدار ما تخرج، انت تهضر على معطوب. لا باش مهبول انت. اسمع اسمع، كي وصلت على معطوب والله غير مهبول انت يا اخو، تهضر على معطوب انت تهضر على معطوب. سبيتو قلت له دير ما تقعدش بينا، انت تهضر على معطوب، مهبول انت باك، وقسما بالله عباك ورا ال responsable تاعكم هذا يهضر على معطوب. خلينا نروحوا يا اخو. اسمع، انا ماشي عباد هذوك تاع القبايل ال service، عباك بها انا قبايلي، vrai قبايلي، عباك بها هذه. مهبول انت بالك، انت تهضر على معطوب، مهبول انت. تاع ال service واش معنى؟ قبايل ال service كيما انت يا عبد تاع les services، bon انت تهضر على معطوب انت. نحيلي نحيلي يا اخو، انا من JSK، انا اللي décidé ت نروح parce que ما يحبوش ولا تيجي وزو. لا لا لا، انا بها انا قلعت وسقسي مازال. لا لا، كيفاش لو كان ما يحبونيش يعاودوا يعيطوا لي عندها عامين، عاودوا عيطوا لي عندها عامين، ومازال اداره، مازال ادارة تاع JSK عندها عامين من ما يعرفكش. كيفاش يا اخو عنده؟ انت تضحك على بالك. كلون واقع. يا ودي لو كان جيت كلول معليش وما تضحك. انت normalement تخلع العباد، تخلع هذوك، شفت هذوك les bébés اللي ما يرقدوش، انت تخلعهم. ما تزيدش تعاودها. parce que بلا ما دير ماسك تخلع العباد. ما تزيدش تعاودها. تخلع les bébés منا باش يرقدوا. ما تزيدش تعاودها. يا اخي والله ماني حابب نسبب لك في خبزتك، ريحه. ريح. اذا نواصل مع وليد الكتكوت الصغير وليد. خاف قلت يا اخي، واش كتكوت هاي؟ خاف. انت normalement tourner في افلام تاع الاخر دوك تاع باصر منا ولا يدوك تخلع العباد الصغار. تقعد بيه كتكوت منا. لا لا فلوس، لا لا فلوس، خلينا والله غير عباك قسما بالله غير شو دوك نضربوا قسما. اسمع غير عيط sécurité parce que دوك نضربوا، والله غير دوك نضربوا. مهبول انت، كتكوت ومن بعد فاشل ومن بعد حوزوك l'USMA، حوزوك JSK. انت وين تعرف انت؟ عادي صاي، خلونا نحاول والله. ايه كتكوت يا اخو، هضر gentiment يا اخو، عرف كيفاش تهضر مع الناس، قيم الناس يا اخو. هذه الدنيا راني نهضر معاك يا اخو، راني نخمم لك l'avenir ديالك، مانيش زعما يا اخو انا نحب لك الخير. دوك تتلاقى بيا يا اخو، بالك نتعاونوا نرفدك، بالك ما تعرف يا اخو. سيش تعاودها هذه يا اخو، اسمح لي يا باين ودي انت ماشي منا، منينك انت؟ والله غير ما عباك الله من الغرب، الله غرب الناس كرام اخويا، ما نعرفهمش هكذا. معسكر تلعب انت. لا، انت ماشي جا، انت تسكن في معسكر، انت تعرف شوية français، تعرف شوية français، تعرف شوية ما فرونسي. نهضرش français، نهضر قبايليه. بس قاسم. مزيان كيني ذا مزيان. اسمع، بالكو جوزو تاع ماتو parce que راح يدير problème كبير. انا déjà هكذايا لو كان ما حشمت شوية ندير لك grand problème على هذه تاع ماتو. وليد حارس مرمى رائع في الجزائر، من كبار الحراس المرمى، رغم انه صغير الا ان امكانياته كبيرة جدا وليست محدوده. دوك مازالك صغير، امكانياته محدوده، منا واش حبيت انت يا امكانياته؟ وانت واش حبيت؟ دوك انت يا اخو، الله يستر، الله يستركم، نحشم منكم، ما تدخلوش وراكم. دوك عندك عبسة معايا، ها دوك عندك عبسة معايا، شو يضحك يعني؟ حكينا الله الله. ما تقعد، ايوه، لا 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 يا علاش يا اخو، علاش والله غير لا يا اخو. وليد والله العلي العظيم غير يا اخو، لا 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 يا اخو، لا لا يا اخو، والله يا اخو ماشي هكذا يا اخو. انت دخلت لي سياسة معطوم منا يا اخو، عباك باللي حنا قبايل sensibles شويه. علاش يا اخو، علاش؟ ما قدرتش والله، ما قدرت نزيد له يا اخو. علاش يا اخو؟ برافو، يعطيك الصحة وليد. يا اخو الله يعافيك. عطينا كلمة في رمضان. ياك تدرتيك، ياك القبايل، ياك مازيغان، ياك الجزائر، ياك الجزائر. هاي كان اختي القبايلي ثاي. Bon يعطيكم الصحة. ثاني خدم ال possible ينس باش الله يعطيك. La première fois اللي حكموني هكذا داروها خطرة والله ما قدروا، شغل فقت شحال الخطرة وقسما بالله شغل واحد ويبيكي القلب.